اليوم الغدا ديالي البصاره. البصاره غناكلها اليوم في الطبسيل ديال القصدير. هانتوما كاين ما احسن من الحاجة القديمة تاع الناس زمان، كانوا كياكلوا الحاجة في القصدير وهذيك كانت طالعه البركة. هانتوما حتى وحده ما تجي تدخل تتعجب عليا بحال ديك اللي قالت لي ايوا كليتي السوسيط طايل. تحية للمتواضعين، تحية للنساء الحادقات. مرحبا. البصاره في الطبسيل ديال القصدير، ما كاين ما احسن من التواضع. حنا عندنا الطباصل، ولكن هاد الطبسيل ما نفرطش فيه. فيه جات لذيذة والله الا على الناس. ها انتم، ها انتم، ها تحية للمتواضعين. انا نوريكم طبسيل اخر.